حنان انا مو خبرتك كذي. شنو يعني مو خبرتني كذي؟ ترى انا بنت حالي حال اي بنت بالدنيا، من حقي احب وقلبي فز. لا تحاورين كلامي، كلامي واضح ومفهوم. انا ما قلت لك لا تحبين، بس لا تاخذين شيء مو لك. سليمان مو شيء، سليمان انسان لا مشاعر وقلب وقرار، اذا يبي يحب بيحب، واذا ما يبي ما راح ينجبر على هالشيء. انت ايش فيك؟ شلون مخش تحول يعني من وحده عاقله رزينه ليه؟ ما ادري شلون قاعد تفكرين. انت ليش مستكثره علي الحب؟ ليش محسستني ان انا ما استاهل؟ حياه ما هي قايمه، خلينا نكون واقعيين، لا نكذب على بعض. البنيه كأنها جثه قاعده بالبيت، لا تحس ولا تدري بشيء. ليه متى بضيع عمري وانا اداري واهتم؟ وسليمان ليه متى بيضيع عمره وهي ينطرها تصحى؟ انا مو ذنبي ان انا حبيتها ولا بديت اميل له. اول كنت اضحك على حياه، اقول يا ربي هذه البنت ايش لاقيه فيه؟ لما قربت منها وعرفتها عرفت ايه شايفه فيه.